الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. كتائب الجيش الحر، لواء حمزة الخطيب، تهديد الشهيد القائد عبد الستار يوسف. شوف شوف هي معطيها حشوه. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. يا شباب ما يكون اسا فيها شيء. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. عيان طلع لي صناديق الذخيره شو فيها. باسل، على السريع حكي لنا شيء. باسل، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. هذا مصيرك ابن بائع الجولان، هذا مصير كلابك يا كلب. فوق شوي، امسك لي هي، امسك لي هي، بدي اخذ السيارة. خذها على السريع. السيارة على السريع. ولا تراكتور. دورها. ولا تراكتور. فيها شو اسمه، دير بالك ما تروح فيها شيء كنت تنفجر. هلا طلعت فيها ولا؟ ايه دورها. ما فيها مفتاح؟ بطاريتها خالصة، يمكن ما فيها بنزين، مش حاطها شحن. مش حاطها شحن يا عمي. لك شو هذا مكتوب في الذخيرة هذا؟ ذخيرة ولا درون؟ ايه تيسير ايه؟ استولينا على كل شيء. قرآن قرآن قرآن. تيسير تيسير. شوفي خلي. بقول لك بردئان محروقة من بعد ضربناها واستولينا، استولينا على السيارة، استولينا على ذخيرة، شرطان رشاش، على كل شيء استولينا. الله اكبر، الله اكبر. ودخان لف. يلا رح ادور على السريع باسل. الله اكبر. الله يجيب لنا تراكتور. الله اكبر. شفنا في ذخيرة هذا؟ هذا شرطان رشاش كله. يلا توكل على الله. عيان بدنا دكة يا شباب، بدنا دكة من الشباب بس بسرعة مشان احسن لحقة. لوين بدي وصلها؟ عين لي اذا فيها بنزين. فيها باسل على الموقع مباشرة. ما بعرف كيف بدي انزل. هلا بيطلع معك واحد. بدي ادور بس.